On va commencer par une définition de la virtualisation. كيفاش تخدم la virtualisation, les types et les technologies de la virtualisation. Voilà. Les types et les technologies de la virtualisation. نشوفوا تاني la relation بين la virtualisation et le cloud. Et aussi نديرو comparaison بين la virtualisation et les conteneurs. وفي la fin إلا كفانا الوقت إن شاء الله نديرو اللاب على VMware Workstation Minibar إن شاء الله. Alors, donc, what is virtualization? La virtualisation, شو قبل ما نديرو la virtualisation مليح نشوفو une petite historique على la virtualisation كيفاش جات. Bon, la virtualisation ماشي حاجة تاع اليوم ولا تاع البارح ولا. La virtualisation est créée par l'entreprise IBM en 1960. صح شغل يبدا فريمون قديمة ماشي تاع 2000 ولا. Entre 1960 et 1999 كانت لا فيرتواليزاسيون ماشي فيمس كيما راهي ماشي مشهورة بزاف مي مكانوش يخدموا بها بزاف. Alors en 1999 à l'arrivée de CPU x86 لهنا جات الشركة le géant VMware qui a lancé le produit VMware Workstation en 1999. شكون نقدروا نقولوا بلي لهنا en 1999 في 2000 نقدروا نقولوا بدات لا غير de la virtualisation. Donc et en 2001 عاود جات même entreprise et lancé un autre produit اللي هو ESXi اللي هو dédié pour les serveurs parce que في 2001 بدات les ressources البيسي طلعوا ولاو كاين 20 جيجا de RAM et tout. En même temps جات entreprise IBM et lancé un autre hyperviseur. بعدا نشوفوا l'hyperviseur هذا واش هو basé sur les OS Linux en 2001. بعدا ولاو يبانوا les entreprises كيما مايكروسوفت اللي دارت Hyper-V en 2004, Xen, l'Open Project Xen qui est mieux. Et en 2005 et après لهنا بدات كيما نقولوا بداو يهضروا على لي containers حتى وين 2013 حتى جا لهنا دوكر وين الفلونسات خلاص هذه تاع لي كونتينر وطورت شويه لا فيرتواليزاسيون. اي دونك what is virtualization? La virtualisation est une technologie that allows multiple virtual machines to run in a single physical machine. كما رانا نشوفوا في لا فوتو هذه نديرو بوينتر فوالا كما رانا نشوفوا لهنا هذا سي ان سيرفر فيزيك. ابري كيف كان يجي كان هاردوير ابري اون système d'exploitation operating system une application. La virtualisation تخليك تمشي plusieurs OS dans une même machine physique. تسمى عندك un seul machine physique plusieurs systèmes que ce soit Linux ولا Windows ولا Mac ما يهمش. How does virtualization work? avant ما نديرو البوان هادي لازم نعرفو ساعة عن سيرفر فيزيك كيفاش يخدم. بون الحاجة الأولى هذا سي ان سيرفر فيزيك. هذا par exemple CPU et هذا c'est la RAM par exemple et un stockage et network carte réseau. لهنا فوق الهاردوير راه يجي ان OS
ça soit Linux ou bien Windows. إلا هنا يجيب لي زابليكاسيون تاعنا. فوالا. في لا فيرتواليزاسيون ما بقاتش هادي نساوها. لا فيرتواليزاسيون في بلاصة الأو اس هذا راه يجي كوش يعيطولها ليبرفيزور هايبرفايزر. لاكوش هادي واش خدمتها سيباري entre les ressources physiques et l'environnement virtuel. واش معناتها entre هادو et les machines virtuelles. تسمى ليبرفيزور واش خدمتو هادو يجيري هادو يكري لي ماشين فيرتوال يسيبريمي لي ماشين فيرتوال. تما راح يكون سيباري بين هادي اي هادي. سي كلار هادي. الو نرجعو في ليبرفيزور. في لا نوسيون هيبرفيزور كاين دو تيب. كاين تيب 1 اللي عيطولو بار ميطال بار ميطال. بار ميطال هذا راح يكون عنده ناكسي ديريكت للهاردوير. تما راح يجي هاردوير هيبرفيزور اي ماشين فيرتوال. تما يكون عنده ناكسي ديريكت فير وهذا راح يكون بلي بيرفورمون شغل فيه لي فونكسيوناليتي بزاف. نعطيك اكزومبل فيه كاين في ام وير بي سي اكس اي سيتريكس اكزام سيرفر اي مايكروسوفت هايبر-في. كاين اوسي بوغ لي ماشين لينكس كاين كافيا سي ان هيبرفيزور دو تيب 1. بوغ لي سوبرفيزور دو تيب 2 ما يكونش عنده ناكسي ديريكت. راح يكون ان او اس و ليبرفيزور يجي فوق الاو اس هذاك شغل لوجيسيال انستالي لهنا فوق الاو اس هذا وهو اللي راح يكريي لي ماشين فيرتوال تاعنا. هو اللي يكري لي ماشين فيرتوال تاعنا. لي زيكزومبل تاعو il y a beaucoup. كاين VMware Workstation اللي من بعد نشوفوه ان شاء الله في اللاب. كاين Oracle VirtualBox اللي بوغ لي ماشين Windows et Linux. بوغ لي ماشين ماك عندهم Parallels. alors .cv Virtualization Benefits. دونك باهي دارو وصلوا لا فيرتواليزاسيون هذيك سي سور كان عندهم ان بروبليم وشغل ماشي جات هكاك. الوغ بارمي لي بروبليم اللي كانت عندهم في سيرفر فيزيك سي ليفيشنسي. واش معناتها ليفيشنسي؟ ايماجينو كو عندنا حنا ان سيرفر ويب ان سيرفر ميل اي ان سيرفر دو باز دو دوني. او ماكسيموم السيرفر ميل هذا راح يكونسومينا 30% من لي ريسورس. كيفاش 30% من لي ريسورس؟ اذا عنده باغ اكزومبل 10 جيجا راح يكون عنده 3 جيجا اللي يخدم بها ماكسيموم. اذا عنده 8 سي بي يو راح يكون عنده 2 كور ولا 2 سي بي يو لهنا. تما راح تكون هذيك 7 جيجا هذيك ولا 6 جيجا هذيك راح تروح تضيع راح تروح ويست راح تكون ضايعه. الور في الفيرتواليزاسيون راح تكون موان غاسبياج. باغ اكزومبل نقدروا نديروا واش نديروا هذا نحطوه معاه في السيرفر هذا. الوغ واش نديروا دو سيستيم ديكسبلوطاسيون. نديروا هنا ان سيستيم هنا قدامه هاي هنا دو سيستيم. ان سيستيم نحطوه فيه ان ميل ان سيستيم نحطوه فيه ان باز دو دوني. الوغ لهنا واش نلقاو باللي عندنا 30% بلس 30% 60%. نقدروا حتى نزيدو نجيبو هذا نحطوه هنا تولي عندنا 90% من لي ريسورس. وهذه حاجه مليحه بارابور باسكو بيسي تجيبو وتخليه هذيك لا سوم اللي زايد هذيك تضيع سي دي كونسيي مش مليحه ليه يخمل كيما. بوان دوزيام سي لا كونسوليديشن. كونسوليديشن واش معناتها الدمج. كيف هادي الدمج؟ دونك حنا باغ اكزومبل ان داتا سنتر لهنا
فيها دي سونتين دي سيستيم ديكسبلوطاسيون. شغل تكون عندك كل واحد دير له ان سيستيم ديكسبلوطاسيون تاعو ويخدم وحده. شغل باه من بعد تجي اشاك واحد تكونفيغوريه وتزيد تروح عنده، سي كيما يقولوا يكون عندك لا شارج في الخدمه، سي ورك لود كبير. الو بلا فيرتواليزاسيون تخليك باغ اكزومبل هادي ماكيت هادي كامل اللي فيها ما عندهاش كاش 8 سيرفر ولا تخدم ان سول بوين دو ماناجمنت. تسمى عندك ان بي سي ماناجمنت يكونترولي هادو لي سيرفر كاع، هادو لي سيرفر كاع. هادي هي لا كونسوليديشن، وعيطوا لها ثاني لا سونتراليزاسيون، لا سونتراليزاسيون دي ماناجمنت. Point suivant c'est hardware independence of operating system and applications. هادي واش معناتها؟ معناتها بلي لوس هذا اللي عيطولو guest OS لا OS MVT راهو انديبوندون على هذا. واش معناتها هادي انديبوندون؟ مش معناتها بلي هذا ما يخدمش معاه، سي كو الا لهنا باغ اكزومبل كاينه 2 جيجا درام، تقدر لهنا تلقى 3 جيجا. الا لهنا عندك 8 سي بي تقدر تلقى لهنا 2 سي بي. واش معناتها؟ راح تكون فليكسيبل، تسمى الاوس تاعك راح تكون فليكسيبل، تزيد لها لي ريسورس على قد ما تحتاج هي. الو سي كلار هادي، بس كان بالك مانيش نشوف لي ميساج. تقدرش نشوفو لا كيستيون. ريان قصدك يسيباري بين لو هاردوير؟ وي سي صا، ما تكونش شغل يكون كيما قلنا لهنا راه يكون ان كوش اونتر لي لوس تاعك اي لو هاردوير. سي صا، هذيك سيباري اونتر هادو اي هذا. انو مامشي يظهروا لي كيسيون سير بلاص، ما فهمتش علاه. سي بون، هادو هما لي كيسيون. داكور. الوغ وين كنا؟ la consolidation, le hardware independency, c'est la mobilité. C'est plutôt ماشي la mobilité, c'est la migration. هذه واش معناتها؟ معناتها سي عندنا ان في ام هنا، والسيرفر هذا ولا ليبرفيزور هذا راح نطفيوه باغ اكزومبل بوغ لو مانتونونس. الوغ واش نقدروا نديرو اون ميغراسيون vers un autre hyperviseur. دوكا انا يجي واحد يقول لي واش لافونتاج شي هادي. الوغ كيما قلنا لواد بالانس سي كو اذا طاحت هادي ولا ما مشاتش هادي ولا في لا ميغراسيون لهنا اي افويد داون تايم. هادي واش معناتها؟ سي كو تقدر دير لا ميغراسيون بلا ما تطفي لا فيرتواليزاسيون لا ماشين هادي. هادي اللي يعيطولها اللايف ميغريشن، بلا ما تطفي هادي شغل دير ان ترانسفير من هادي لهني بلا ما يطفى لا ماشين تاعنا، يعيطولها لايف ميغريشن. اي بوغ لي في ام ار يعيطولها في موشن. سي سا. الوغ لا فيرتواليزاسيون vs لو كلاود. دونك لا فيرتواليزاسيون وحدها شغل ما تكفيش. علاش ما تكفيش؟ باسكو كي يكون عندنا بليزيور ماشين فيرتوال باغ اكزومبل دوك ايماجيني هادي في باري و انفيرونمون فيرتوال ماشي ماشين، انفيرونمون فيرتوال بليزيور، وهادي لهنا في الجزائر، وهادي في لازي، وهادي اي انسي دو سويت، وهادي من جو سي با في اليو اس اي. درك انا حاب هادو في لي 6 انفيرونمون فيرتوال يخدموا مع بعضهم pour fournir un service de stockage par exemple, un service de stockage كيف يديروا؟ الور لهنا
هادي هي وين كيما نقولوا ليميت تاع فيرتواليزيشن. دونك لهنا كرياو واحد هو اسمو لو كلاود كومبيوتين. واش خدمتو لو كلاود كومبيوتين هذا؟ خدمتو يبرجي هاد لا ماشين فيرتوال. دونك حنا عندنا لهنا باغ اكزومبل ان كليو، هاو كليو. الكليون هذا حاب ياكسيدي، كي قلنا حنا رايحين نديرو ان ستوكاج باغ اكزومبل، ان ستوكاج. هو كيجي يدخل يلقى نقولو في السيت هذاك اللي درناه، يلقى وين يحط ليسباس دو ستوكاج تاعو 15 جيجا ولا جو سي با كيما نقولو الدرايف يعطيك 15 جيجا. مي هو مبلوش اسكو الاخر الستوكاج تاعو راهو هنا في باري ولا راهو في لازي ولا راهو في الجيري، ما على بالوش. سيكو هو واش يعرف سيكو ستوكاج تاعو راه كاين. هادي هي لافونتاج تاع الكلاود كومبيوتين، سيكو راح يمد اون في اونيك للكليون تاعنا ما يعرف عليه والو. الوغ يسهل لا جيستيون تاع لي زونفيرونمون فيرتوال تاعنا. Point suivant. Les types de virtualisation. Alors, on a le premier type, c'est le serveur virtualization. C'est que qu'on a juste un hyperviseur et une VM hyperviseur et une VM تمشي. Voilà, c'est ça la virtualisation des serveurs. راك درت une virtualisation du serveur صح كي يكون عندك لنا الهاردوير ايميلي ولا ما نبليش هكا بصحتك راك درت une environnement virtuel. Alors, je pose des questions. Il n'y a pas de questions. Bien. لهنا network virtualization سي بلوتو ولات لهنا لا نفي network function virtualization. هذه واش دير؟ هذه consiste à virtualiser les fonctions d'un équipement réseau. نديرو par exemple un vSwitch virtual switch اللي راح يكون عنده les mêmes fonctionnalités تاع un switch physique dans un environnement virtuel. تسمى لهنا واش هي استفدنا باللي ما عندناش البلاصه هذيك تاع سويتش فيزيك باغ اكزومبل ما عندناش وين نحطوه، راح تكون عندنا اسباس، تسمى استفدنا شويه من الاسباس. اوسي راح يكون بيرفورمانس اوسي. ديسكتوب فيرتواليزيشن هذه دوك انا يجيني واحد يقول لي واش الفرق بين ديسكتوب فيرتواليزيشن et le serveur virtualization parce que في الديبي تبان لك كيف كيف. Donc non, c'est complètement différent. Alors desktop virtualization واش راح تكون؟ دونك ولاو يسميوها درك le VDI c'est virtual desktop infrastructure. Bon question Ryan. Mais switch وين يتفيرتواليزا وين يكون يبرجي ما يبرجي. هذه راح يديرها ليبرفيزور. ليبرفيزور شغل يخليك تكري دي سويتش فيرتوال. aussi كاين pour le network virtualization un hyperviseur spécialement pour هاد الحوايج اللي يعيطولو VMware NSX. هذا spécialement pour la virtualisation de réseau. donc il suffit تجيب l'IOS تاع السويتش ولا تاع الروتر تحطو dans un لهنا équipement كيما الجي ان اس في ام. GNS V3 VM, c'est un type de network virtualization. C'est clair, Ryan? Il y a un risque pour la sécurité. Qu'est-ce un risque pour la sécurité? Non, mais qu'est-ce? Parce que il y a une même fonctionnalité. ماشي
نحيلو فونكسيوناليتي ولا ميم لي ميم. اي دونك نكملو. قلنا الديسكتوب فيرتواليزيشن واش راح تكون، ولاو يسميوها درك لو في دي اي. لو في دي اي سي فيرتوال ديسكتوب انفراستركتشر. هادي كيف تخدم؟ ايماجيني كو عندنا كان سيرفر لا انفراستركتشر فيها بليزيور في ام، وعندنا ان كليون لهنا. دونك الكليون هذا يحوس ياكسيدي باغ اكزومبل الفي ام هذه à tout moment et à n'importe quel emplacement. La virtualisation VDI plutôt هي اللي تخليك دير هاد الشيء تاع لا ليفريزون دين في ام جيسكو اوتيليزاتور فينال، ماشي كيما سيرفر فيرتواليزيشن اللي راح دير جيست لا فيرتواليزاسيون تاع ماشين فيرتوال. هادي لا ليفريزون دي في ام جيسكو اوتيليزاتور فينال، تسمى وين ما يكون وين ما في اي وقت. سي كلار هادي؟ دونك ما كاينش دي كاستيون. application virtualization هادي سي لا ميم شوز كو هادي، جوست او ليو لي نديرو لهنا ان سيرفر ولا ان في ام كومبلي، لهنا نديرو لا ليفريزون جوست دين ابليكاسيون باغ اكزومبل وورد ولا اكسل. الوغ ليوتيليزاتور تاعنا في فينال واش تستخدم في البيسي تاعو جوست الوورد. الوغ كي كليكي ويفتح هادي دونك راه فتحها لهنا. سي سا لابليكيشن فيرتواليزيشن. بون في هادي كاين دي سوليوشن يعيطوا لها ثين اب بوغ في ام وار، كاين كزان اب بوغ سيتريكس. اوسي في الديسكتوب فيرتواليزيشن كاين لو بلو كوني سي في ام وار هورايزن، لا سوليوشن في ام وار هورايزن. اي ثاني تاع سيتريكس سيتريكس كزان ديسكتوب اللي ولاو يعيطوا لها فيرتوال ديسكتوب نفس هذيك. دونك ستورج فيرتواليزيشن هذه سي لا فيرتواليزاسيون دي ستوكاج، هذه اللي سهله ماشي حاجه صعيبه. الا وهذه الكونسيست على واه يكون عندنا بليزيور ديسك و بيان ديسك بارطاجي، تسمى ماشي في اللوكال، ديسك بارطاجي ماشي في السيرفر تاعنا. راح يكون عندنا لي بيرفيزور تاعنا. الور وعندنا دي في ام باغ اكزومبل، في ام هنا. ستوريج فيرتواليزيشن تخلي الفي ام هذه تشوف هادو لي ستوكاج باغ اكزومبل. هنا عندك 1 2 ما باليش قداه سي ديسك باغ اكزومبل، تشوفهم على انهم وحده، ما كانش فرق بيناتهم على انهم وحده. سي سا لا فيرتواليزاسيون دو ستوكاج. كاين لهنا اون لا سوليسيون لي بلي كوني دون لو موند سي في ام وار فيسان، يعيطولها فيسان. هادي لي بلي يوتيليزي دون لو موند. دونك سي بون لهنا. الوغ هاد الساعه سي كلار. ايا وي سي كوم وي كيما هذاك، كيما مي هذيك سي بلوتو دون لو كلاود. غادي نحكيو على فيرتواليزاسيون كيما اوفيس 365 سي لا ميم شوز. داكور. لهنا ندخلو شويه ديب، شويه نتعمقو في لا فيرتواليزاسيون واش هي. مي افون سا نبقى نهضرو على واحد لابروش على لي بروسيسور اكس 24. بون راهي تبان هادي البلون، ها هي داكور. عندنا بروسيسور اكس 86. هاد البروسيسور سي نورمالمون الى دارو في لي زاني 80. لهنا دارو واحد لابروش شغل باه تخدم ان سي بي اكس 86 مع سيستم اكسبلواتور واحد لاركيتكتور كيما هكا.
qui est basé sur les privilèges. Donc عندنا هذا un serveur غيكون مانستالي فوقو ان او اس. ان او اس هذا واش فيه نوايو اللي هي نقول لها كيرنل، راح يكون فيه دي زابليكاسيون. لهنا قال لك مادام لو كيرنل هو اللي راح يجيري لو هاردوير تاعنا، الوغ لهنا نمدلو لو بريفيليج لو بلي هو وسماوه رينج زيرو. هذا هو لو بريفيليج بلي هو. وبور لي زابليكاسيون عطاهم ان بريفيليج لو بلي با، سي لو رينج 4. كاين اوتر دو بريفيليج اللي هما رينج 2 و رينج 1. هادو ما يخدموش بهم في ان سيرفر فيزيك، ما يخدموش بهم بزاف، ماشي ما سي دي فوا يخدموا لي درايفر بهم، ماشي عفسه كبيره. الوغ دروك عندنا باغ اكزومبل اون ابليكاسيون حابه تاكسيدي لو هاردوير تاعنا، عندها اون انستركسيون. الوغ لانستركسيون هذه من تجي للكيرنل، والكيرنل هو اللي اكزيكوتي لا كوموند تاعنا و بيان الانستركسيون تاعنا هذه، يمدها للسي بي ولا للسي بي، يمدها للسي بي. Bon, c'est ça la CPU, l'architecture d'un CPU x86. C'est clair, هذه؟ d'accord. Donc, نرجعوا للآخر تاعنا السلايد. راه يبان سلايد. شنو سي با سا شنو صافي. يبان سلايد هشام؟ يبان؟ باسكو انا ما فهمتش وي راه يبان باسكو ما فهمتش راه صاري لي انا في بيسي، جو سي با كبير. الو ها الو درك راه يبان درك. دوكا راه يبان. يا خلاص. دونك لهنا نروحو لي تكنولوجي فيرتواليزاسيون كي بازي سور لو سي بي اكس 86 اللي حكينا عليه قبيله. لو بريمي تكنولوجي دو فيرتواليزاسيون سي لا فول فيرتواليزيشن. هذه كاين اللي يقولها ثاني لا فول ايميليشن. هذه واش معناتها بلي راح نديرو اون فيرتواليزاسيون كومبليت تاع الهاردوير تاعنا. كيفاش؟ شغل درك باغ اكزومبل عندنا لهنا ان سيرفر وانا باغي نحط لهنا فوقها هايبرفيزور، باغي نحط لهنا ان سيستيم اكسبلوطاسيون اندرويد باغ اكزومبل. اندرويد كيما على بالنا يخدم بلارشيتكتور ار ام ماشي اكس 86. الور واش داروا؟ يحكم الايميل تو لي كومبوزون سي بي اي لا رام اي تو، ومن بعد يدير لا. دوك نشوفوا لهنا كيما نشوفوا في لا فوتو هذه، هذا ليبرفيزور اللي عيطوا له فيرتوال ماشين ماناجر. ليبرفيزور يحطوه دون رينج زيرو. واش معناتها عنده ان اكسي ديريكت للهاردوير تاعنا. والكاست هو تاعنا اللي من اندرويد اللي راح يكون عنده سي بي فيرتوال اي رام فيرتوال راح يكون في الرينج 1 اي لابليكاسيون توجور في الرينج 3. تسمى درك الا عندنا اون انستركسيون في اليوزر اب تاعنا تمدها للكاست او اس اللي هو اندرويد فا باسي الانستركسيون هذه ليبرفيزور واش يدير؟ عندنا لهنا قلنا ان سي بي ار ام
الا هنا سي بي اكس 86 الوغ هادو كيما يقول لي انستركسيون ديفيرون. واش يدير اون تراديكسيون بينار باينري ترانسليشن تاع لي كوموند باه تقدر تمشي في الاخر تاعنا في السي بي يو تاعنا. الوغ سي كلار هادي. نشوفو لي Ryan Smaring est un privilège. Oui, c'est un privilège, comme vous savez. C'est ça. Alors, bien. Major slide. La deuxième technologie, c'est la para-virtualisation. C'est-à-dire la para, je m'entends. Para-virtualisation, c'est la deuxième technologie. Para, c'est un mot grec. اليونان اللي يعني بيسايد. واش معناتها بيسايد؟ معناتها بالجاست او اس هذا راه يخدم مع لي بيرفيزور تاعنا بوغ اوبتيميزي لي بيرفورمانس تاع لا ماشين هذه. دونك لا بارا فيرتواليزيشن هذيك راح تكون كيما اللي واش قلنا النيد كيرنل موديفيكيشن. دونك بهذا تسمى واش معناتها رانا حاطينه لهنا في الرينج زيرو كيما راكم تشوفوا معناتها عنده ان اكسي ديريكت للهاردوير تاعنا. مي هذه باه ديرها لازم كيرنل موديفيكيشن، لازم دي موديفيكاسيون او نيفو دو نوايو كيما باغ اكزومبل نحط له ان درايفر ولا هذه لو نيفو دو نوايو اللي تخليه ياكسيدي ديريكتومون للهاردوير تاعنا. دونك سي بور سا لازمنا ان غاست او اس اوبن سورس كيما لينكس او بيان لينكس. يعني لينكس هو اللي في اندرويد اوسي un système d'exploitation open source. دونك كي تكون عند لابليكاسيون عندها اون انستركسيون تبعتها للجاست او اس تاعنا بارا فيرتواليز جاست او اس وهذا كي فا اكزيكوتي ديريكتومون الانستركسيون تاعنا. سي كلار هادي. bien. D'accord. La troisième technologie, c'est le hardware assisted virtualization. C'est la virtualisation assistée par le matériel. لأن لازم يكون un CPU كما يقولوا سيبورتي هاد التيب دو فيرتواليزاسيون. كنتو نشوفوا سي بي يو كيف نعرفوا لازم يكون فيه لو تكنولوجي انتل في تي اكس اي ام دي اس في ام. دوك نشوفوا كيفاش دقيقة راح جيستيون دي طاش. فوالا نشوفوا في الجيستيونير دي طاش. ايوا داكو لهنا في لا فيرتواليزاسيون راكم تشوفوا لهنا فيرتواليزيشن اي اكتيفي. دونك هذا الاخر تاعي البروسيسور هذا il supporte la virtualisation assistée par le matériel. دونك هذه باتاكتيفيها سواء تروح للبيوس، هي في البيوس تدخل للبيوس تلقى فيرتواليزيشن ديرها انيبل في البيوس. دونك سي سا. نرجعو للسلايد تاعنا. الو دونك هذه لا موديفيكاسيون او نيفو دي سي بي واش داروا؟ حكموا كرياو دو مود دو بريفيليج. كاين مود روت اي مود نو روت. كيفاش راه يكون؟ سي راكم تشوفوا لنا جاست او اس راه ولا زيرو في المود نو روت. تسمى درك سي اون ابليكاسيون عندها انستركسيون راه يمدها الجاست او اس. الا الجاست او اس كان ميم اركيتكتور تاع السي بي يو هذا اكس 86 الوغ l'instruction تروح ديريكتومون. سينو il va passer à un autre
l'hyperviseur اللي هو اللي راح يدير traduction binaire vers le host le hardware تاعنا بلوتو. سي كلار هادي. alors des questions كيما vPro ماشي هي vPro هادي جي با سمعتش بها قبل هادي vPro. اياد جو نسي با شكون سي رفيق ماشي هو vPro هادي. Oui, et cette vPro, ouais. Et cette vPro. Voilà, c'est ça. Donc, c'est clair à le point, c'est clair, c'est bon, faut toi. D'accord. نروحوا لهنا un point très important اللي هو les conteneurs. Les conteneurs. Donc كاين بزاف اللي يقول لك les conteneurs c'est une machine virtuelle. وهذه كيما غلطة كبيرة، ماشي ماشين فيرتوال باسكو راهي فيلوزوفي وحدة خلاف خلاص ديال لي كونتينر. هي صح تكون كيما الماشين فيرتوال مي ماهيش ماشين فيرتوال بصح. دوك نشوفو لي كونتينر. دونك فوالا هادي لاركتيكتور تاع لا فيرتواليزاسيون تاعها. تكون عندك une OS, application, hyperviseur et operating system hôte et le hardware تاعنا. في لي كونتينر الحاجة الأولى اللي داروها سي كو ليبرفيزور هادي نحاوها متبقاش اكزيستي. دارو في بلاصتو كونتينر اونجين دوكر عيطولو دوكر اونجين. والاو اس هذا تاني قلعوه مبقاش. الور ولات عندنا operating system container application. دونك لهنا par exemple عندنا هذه l'application درت une instruction حابة الور واش دير تباسيها الكونتينر اونجين. الور في الكونتينر اونجين هذا اللي راح يكون عنده ان اكسي ديريكت للكيرنل تاع الاوبريتين سيستم هذا. لهنا الفا كما يقولوا يخدم بالكيرنل تاع الاوبريتين سيستم هذا، ماشي كما قلنا قبيل في الفيرتواليزاسيون يخدم بالكيرنل تاع الاوبريتين سيستم جاست، يخدم بالكيرنل تاع هذا هو اللي فا اكزيكوتي الانستركسيون تاع هذه. دونك it feels like VM. دونك سي كلير لي كونتينر بيان نعاودها. وي سي دوكر وي دوكر. كاين دوكر كاين بودمان كاين روكيت كاين بليزيور كيما يقولوا اوتي دو ماناجمنت دي كونتينر ماشي غير سي كلير. الور نسيت هاد البوان ما هضرتش عليها سي كو باه لازم الاوبريتين سيستم هذا يكون دو تيب لينكس. سي عندك اوبريتين سيستم لهنا ويندوز ولا باغ اكزومبل باسكو ما عندكش ناكسي للكيرنل تاعو الون ما تقدرش دير كونتينر اونجين. ما في لي كونتينر عند ويندوز واش يديروا يكون عندك باغ اكزومبل لهنا ويندوز ولا ويندوز سيرفر لازم تنطالي ساع ان هايبرفيزور اللي هو هايبر في. شغل هادي اوبليغاتوار هادي اوبليغاتوار باش تروح لي كونتينر في الويندوز لي هايبر في تاع مايكروسوفت. وهذا اللي راح ينستالي ماشين لينكس ولا هنا اللي تقدر دير لي كونتينر تاعك دوكر انجين وفيها ما بليش واش هي وتقدر دير لي كونتينر تاعك. الور دونك سي كلار هادي. داكور دركا نروحو نشوفو لي في ام ورك ستيشن كيف يخدم. الور
Nacho. Voilà, c'est ça. ريبان الفي ام ار. وين راه يبان ممكن. هي داكور. بون كيما راكم تشوفوا هذا هو الفي ام ار ورك ستيشن. C'est un hyperviseur de type 1 اللي installé فوق Windows. فوالا هذه لابار اللي راح يكونوا فيها لي فيا نتاعك اي تو. دونك نسيو نكريو امبريمي ماشين فيرتوال تاعنا. بون هادي تيبيكلي او كوستيوم. لأن أنا توجور جي سوازي ادفانسد. أنا لو تيب هادي متهمش بزاف، سي لو تيب تاع ورك ستيشن كومباتيبيليتي. دونك لهنا نشوازيو الأخرين تاعنا لو سيستيم ديكسبلوطاسيون تاعنا. بون أنا بوغ موا راح ندير لو طون راح ندير في ام وار ويندوز 8. فوالا لهنا ما تهمش بزاف سيكو تاع ويندوز كي تو اكتيفاسيون ما تهمش. لهنا سي لو نون بوان 1 باسكو ديجا عندي ماشين فيرتوال ويندوز ما متخلطوش لو نون. لهنا سي لو تيب دو بوت بيوس ولا هي فيه ما تهمش هادي ثاني بزاف. لهنا نحطو لو نومبر دي سي بي سوا 2 ولا بون نحطو توجور 2. سي لنا لا ميموار كما نحبو نزيدو ونقصو كما نحبو. إلا هنا سي نتورك تايب. Attends, c'est le réseau. Là, on a le réseau avec le workstation. On a le slide تاعنا نفهمكم فيه هذه partage. Bon, راه يبان الآخر نديرو كامل. راه يبان سلايد ماشي سلايد بلوتو ليكران. كاس سي فري لازم يكون ميموار ملتيبل. جوست كاستيون سي فري لازم يكون pour mémo un multiple de peu importe. Là, j'ai pas compris la question c'est à quelle faire. Mais je t'ai reformulé juste question c'est vrai لازم يكون mémoire. راك تحكي الميموار. ايه d'accord. Ah non pas importe pas importe. ماشي ما تهمش بزاف باسكو دي فوا تلقى بيسي اللي هنا فيه 3 جيجا رام 12 13 هي كونساي يقول لك ديرها 2 4 8 مي با امبورط ما تهمش بزاف. داكور يبان سلايدر يبان سلايد هشام يبان سلايد. وين يبان. هي داكور. بون لهنا اصبر نروح واش هي كاين شويه روطار. راه يبان بصح ماهوش كبير مازال ماهوش كبير. ايه على بالي دوك هي صح. دركا وي سي بون. هي داكور هي صح. دونك لهنا نشوفوا لي ريزو avec le Windows le VMware Workstation كما شفنا لهنا. لهنا عطاني 3 تيب دو ريزو. تسمى لا ماشين تاعنا فيرتوال كي راح نديرها نقدر نبرونشيها في 3 تيب دو ريزو. كاين لو بريدج لو نارد اي لو هوست اونلي ولا ما تمدلاش خلاص اون كارت ريزو.
نشوفوهم هادو واش معناتهم. كاين لو نات. لو نات سي كوم ان باسخال. باغ اكزومبل لو باسخال. فوالا دونك شغل درك عندنا ان باسخال entre le host تاعنا لا بليتو النتورك كبيره تاعنا اي لو نتورك تاع لي في ام. كيفاش هادي باسخال لي بازي سور لو نات. سي نات سي نتورك ادريس ترانسليشن اللي دير لا traduction دي ادريس اي بي اللي هنا vers un autre network. par exemple هنا عندي 1900 اكتب 1900 192 168.1.1/24. هذا هو الريزو تاعنا. دونك لهنا راح يكون باغ اكزومبل هذا تمدو تقدر تمدو نزيدو نشوفو فيه موديفيوه 192.168.3.1/24. الور ماشين تاعنا درك كي تدخل لها باغ اكزومبل ودير تشوف لا كونفيغوراسيون تاع الكارت ريزو ما تلقاهاش في الريزو هذا تاعنا تاع الدار. هذا اللي راح تلقاها سي 1900 192 166 3 2 2 باغ اكزومبل ولا 3. تما راح تكون في الريزو ابري الباسرال هذا. تما راح تكون ماشي ايزولي مي شويه ايزولي على النتورك تاعنا. ما عندهاش ان اكسي ديريكت للنتورك. سي سا لو نات. سي كلير لو نات. نروحو للبريدج. لو بريدج سي ان كيما نقولو بون. Le bridge, c'est un pont entre le network هذه et le network ماشي une network تاع لي في ام هذه. كيفاش ان بون؟ دونك عندنا لهنايا ماشين فيرتيال، عندنا لو بون هنا، عندنا باغ اكزومبل هاي الكارت ريزو تاع البي سي تاعي. دونك كيفاش راح دير؟ راح تجي لهنا يكونيكتي لو بون هذا اللي راه كري هذا كرياتو لو في ام ورك ستيشن تما في البي سي تاعك، والفي ام تاعنا كارت ريزو تاع الفي ام تاعنا تكونيكتا للريزو هذا. دونك من بعد كي نروحو نشوفو لا ماشين فيرتوال تاعنا الكونفيغوراسيون دو ريزو تاعها نلقاوها 192.168.10 باغ اكزومبل. واش معناتها؟ معناتها باللي لا في ام هادي راهي بشغل في الريزو اللي عندنا في الدار، راهي كونيكتي ديريكتومون للمودم تاعنا. بون سي كلير هادي. كاش دي كيسيون؟ صح. معناتو كي دير ناط في ان ماشين فيرتوال لابيسيد كي ديرها في جينيس 3 متحبش تكابلا. ايه كيما في الجينيس 3 كاين بزاف واش يديروا. باغ اكزومبل دير كيما قلتي دير ماشين فيرتوال. خاصنا نرجع للاخر نديرو الاخر متحبش الله. نرجع هنا بيضاء. الوغ سي صا نحيو علينا هادو.
كاين في اسمه في الجي ان اس 3 كاين بزاف لي بروبليم يصراو فيه، يقول لك باسكو ماهيش تبينغا ماهيش دي فوا واش تلقاه يدير اللي يخدموا في الريزو هذو، واش تلقاه يدير يحط لك اسمه هاو الجي ان اس 3 في ام تاعنا تلقاها في الورك ستيشن، ويحكم الورك ستيشن هذه بلاصيها في ان ريزو ناط لي لادريس اي بي تاعو كيما قلنا قبيل و 3 و 1. ومن بعد كي يدخل جي ان اس 3 يدير ان في ام ولا ان في ام يبلاصيها في نوتر ريزو، ومن بعد يروح يكونفيغري لو روتر تاعو اي 2 كي يجي بينغي بار اكزومبل من هذه للروتر يقول لك البينغ ما مشاليش، وهي لا فوت هذه كاع بدات في الديبي، في الديبي كيحط هذه وهذه دون ان ريزو دي ريزو ديفيرون ماشي كيف على بها يصرى البروبليم تاع البينغ ما يوصلش على بها. دوك في الديبي بعد كي تبدا اللاج تاعك في الجي ان اس 3 الفو شغل تكونفيرمي باللي لو جي ان اس 3 تاعك لي ماشين فيرتيال اي اوسي لو روتر كو سوا طلعته في الجي ان اس 3 في ام ولا خليته هادو كاع في بارتي دون ان ميم ريزو سي سا لو بروبليم اللي صار في الجي ان اس 3 سي كو هذا فان ريزو وهذا فان ريزو وهذا فان ريزو، بعد يقول لك البينغ ما مصلحليش. سي كلير رايان؟ بقى ان سول تيب د ريزو اللي هو وين هو نسيتو والله معليش. نشوفو لهنا سي هو لو هوست اونلي. لو هوست اونلي هذا واش يدير؟ كي شغل راك حطيت الاخر تاعك نحيو هذه وي داكور راح للبارطاج باردون. لو هوست اونلي اوكي لو هوست اونلي واش خدمته؟ سي كو راح دير ان ريزو ايزولي. راه يبان سلايد خي ماشي سلايد بليطو لي الفي ام في ام وي راه يبان. داكور. الور نرجع للبوينتر تاعنا. لو هوست اونلي شغل تحكم لو ماشين تاعنا وديرها في ان ريزو ايزولي ما فيه حتى ما نقولوا تعطيه من عندك. لهنا 1992 166 10.1 ما تهمش ما تحط له ان ريزو ايزولي، وهذه ما تقدر توصل لها اترافير الانترنت، ما تقدر توصلها اترافير لو بيسي تاعك. شغل راه ايزولي خلاص ما شغل يديرها بوغ لو ريزون دو تيست سي سا. سي كلير هادو تاع لو ريزو. نيكست. لهنا سي بون لو ريزو سي بون. ما فهمتش وين راهم يروحوا لي ميساج، لازم حتى نعاود نخرج. لا جو سي با انا هشام ما بالكش وين يروحوا الميساج بان تيري ديريكت ليهم. جو سي با انا هشام ما كانش دوك هذيك دوك شويه يجي مازال ما كانش. ما كانش. كان معليش رايان قالت لك وشنو هي اللي ريكوموندي. دقيقة برك نشوف
حبس البارطاج معنا. بارطاج راه كاين ولا ما كانش؟ رانا نشوفو في ليكرون تاعك. اي جوستومون حبيت نحبسو، نحبش يحبس. الوغ معليش دوك هاي جات لا كونفرساسيون سي بون. هاي جات. وشنو هي لي ريكوموندي؟ درك هادي ريكوموندي درك على حساب انت واش تحتاج. دونك الا تحتاجي واحد بوغ لو تيست ديري تو ديبون فوالا تو ديبون دو ليزاج. الا تحتاجي واحد تيست ديري هوست اونلي. سي تحتاجي وحده باغ اكزومبل ما تخلطلكش في الريزو تاعك، تدخل دير لها الريزو وحدها ديريها الناط. سي تحتاجي وحده ان في ام اللي كيما يقولوا ما دير لك والو في الريزو تاعك وتاكسيدي ديريكتومون للريزو للانترنت. الوغ ديري لو بريدج. سي كلار رايان. Donc c'est ça. Là c'est le input output controllers. C'est là presque toujours مثلك un seul. كاين في البارا فيرتواليزاسيون اللي كيكون ان سيستم ديكسبلوطاسيون اوبن سورس يمدلك اون اوتر شوز. شو باش تقدر دير لاباري فيرتواليزاسيون تاع input و output controllers. سي لهنا le type de disque on a toujours choisi le recommanded. C'est SCSI. Là, create a new virtual disk. Si عندك une autre disque ou la physical disk là بها شغل لا ماشين هذه ديرها تبوينتي على ماشين فيزيك. الوغ تخير هذه سينو دير ديسك فيرتوال واحد خلاف. الوغ دير هذه بوغ نوتر كا راح نديرو create a new virtual disk. لهنا سي لو ماكسيموم سايز. كاين هادي انا توجور نشوازي ملتيبل ديسك هادي باسكو باه تكوبيها ايتو راح تكون ساهل. مي كيقول لك شغل كيكون لو ستوكاج تاع هاد لا ماشين كبير شغل سي ديكونسي راح تكون شويه ثقيله لا ماشين تاعك. دونك انا بوغ ما راح نخليها كيما راهي دركا. لان سي لو ديسك فايل اللي هو راح تكون في ام دي كا. Et voilà, finish. Alors, on vérifie برك. لا هنا نقدروا إلا نسينا شي حاجة ولا باغ اكزومبل بلي هنا نسينا النتورك ناجوتي له وحدة. ولو عندي لهنا زوج، وحدة هوست وحدة نات. قال هادي بوغ كومونيكي مع لي بيسي اللي راهم في الريزو هذا تاع هوست اونلي. ولا هنا هذا بيكومونيكي مع الانترنت. شغل هذا يكون هذا هو اللي كيما يقولوا لا ريلاسيون انتر هذا وهذا باغ اكزومبل. دونك تقدر دير لهنا بليزيور، تقدر تاجوتي ان نوتر ديسك. الوغ سي بون فينيش نيو. لو شيما داكسي اي انتروفابل. اي فوالا غلطت في الشيما داكسي. اي دونك pas mal. باسكو جيت نبدل لو نون تاع الاسم، لو نون تاع الفي ام تاعي بدلت الشيما. دونك نعاودو من جديد. فوالا فوالا سي بون. وي فوالا لهنا باه نبدل هادي الوغ بدلت هادي هنا سي فور. بوان ان بوان UEFI to processors. C'est ça. Alors, نحطو في النوت. كيفاش النيميرو تاعو؟ هذيك فورماليست. لحقني في الايميل ياك. كون لحقني في الايميل. ما بانيش شو بالك. واش كي تلحق النيميرو تكولي في الايميل؟ نصبرتو. دونك صافا. بون راه يبان سلايد. فتحتو السلايد راه يبان الفي ام ار. وين راه يبان
لاباس. هي داكور. بون دركا واش راهو يدير كي درنا فينيش راهو يكوبي في ليماج تاعنا تاع ويندوز 8 للشمال اللي عطيناه له قبيل. دونك انا بور موا جي ديجا بريباري الماشين دونك سي باسكو نزيدو نستناو الانستالاسيون دي ويندوز اي تو سي شويه طول شويه. دونك الوغ عندي لا ماشين هادي الوغ نلونسيوها. Voilà, c'est ça. Maintenant, la virtualisation des serveurs. Le premier serveur a été créé. نستناو شويه تطلع باسكو عندها مدير 2 جيجا د رام برك دونك شويه ثقيله. ولا هنا ما بيزمان نطلع نحكيو على ثاني واحد لابروش كا نحتاجوه بارطاج. راه يبان البلون هذا الاخر بلون. نشوفو لي كيستيون تو ديبون. وي ميرسي. هذا هو معناتها تاع فيديا ساطا. ما فهمتكش راني نكفاو تاع فيديا ساطا. فاسمو هادوك راهم كيما يقولوا دو تيب دو ستوكاج. كاين سكوزي كاين ساطا كاين لان في ام اي. كل واحده عندها كيما يقولوا سبيسيفيك تاعها الحوايج سبيسيفيك تاعها. ساطا تاك دو بيس بور لي ديسك دير. فوالا سي سا. هذاك هي سي ان بور لي ديسك دير اس اس دي. un standard définit un bus informatique sur les technologies disque dur. Voilà, c'est ça. Ok, donc là, iSCSI, c'est le SCSI partagé. C'est ma accéder à travers un réseau. Mais chez local, qui m'a dit SCSI. Ça. Oui, l'ATA, qui est une NVMe pour les disques durs SSD. Alors là يتبان البلون هذه دركا نورمال راه يتبان. دونك نحكيو شويه على لي زوبيراسيون اللي نقدروا نديروهم على لي في ام تاعنا. الترا سكوزي وي وصلوا باسكو فريمون درك ولاو يحتاجوا ستوكاج بزاف باسكو لا كونتيتي دي دوني كيما نقولوا لي ترانسفير تاع لي دوني راه ولا كبير بزاف. دونك شافوا ولا كاينه جوستومون كاين خير على هذه. كاين فايبر شانل هذيك اللي توصل حتى 1 جيجا. لازم كاين كارت ريزو سبيسيفيك ديالها كارت ريزو فايبر شانل. دونك دركا نحكيو على لي زوبيراسيون اللي نقدروا نديروهم على ماشين فيرتوال. لا بروميير اوبيراسيون سي سناب شوت. Le snapshot, c'est quoi le snapshot? Le snapshot, c'est un, sauvegarde. Mais sauvegarde, c'est un point de restauration. Par exemple, عندي une machine virtuelle. Alors, خدمت فيها configurer. ومن بعد قلت نزيد لها par exemple Windows Server. درت فيه l'Active Directory. ومن بعد حبيت نزيد فيه DNS ولا DHCP ولا. وهذا السيرفر الدوزيام قادر كما يقولوا ياثر على الاول لاكتيف دايركتوري باغ اكزومبل. وانا مش حاب هذا يصرا وخايف الخدمه الكونفيغوراسيون تاعي الاولى تروح. دونك واش ندير راح ندير ان سناب شوت. هذا السناب شوت سي اون سوفغارد ديتا. تما تكون عندك سيرفر هكا من بعد تخدم لهنا دير له ان سناب شوت
وتكمل خدمتك. سي صرا لك ان بروبليم ولا تقدر ترجع لليطا اللي قبل. سي ان بوين دو سوفغارد بوين دو ريستوراسيون بلوتو. دوك نشوفو ان تيب دو ستوكاج دو سناب شوت. سناب شوت كيف alors le partage via moi. Voilà la machine تاعنا راهي شعلت. alors voilà دوك اللي انا شوفوا واش هما الريزو. فوالا فوالا راني نديرها بريدجها سي صا 192.168.1.7. دونك الا حبيت نبدلها فوالا هاي لهنا راهي في الفي ام نت 0. راني حبيت نردها باغ اكزومبل نات النات. فوالا لا كونيكسيون راهي كاينه. دونك فوالا سي صا 192.168.2. هذا هو لو ريزونات اللي راني مديرو انا. نسيت ما قلتلكمش على كيفاش تكري ان ريزو لوغ في ام ورك ستيشن. نروحو لايديت، جينا لهنا. هادو هما لي ريزو اللي راني مكرييهم انا. سي سامبل، دير شونجي لو سيتينغ تكري ان ريزو في الورك ستيشن. alors تعاود تجيك لازم ديرها انا ادمينستراتور. فوالا لهنا تلقاو في الانستالاسيون في الديبي راح تلقى 3، تلقى بريتش ونات وفي ام نت 8 اللي هي نات وفي ام نت 1 اللي راح تكون هوست او لان جي شونجي من قبل. دونك باه تكري ان ريزو سي سامبل، دير لهنا تسميها فوالا il va créer une carte réseau virtuelle ولا هنا تحط لو ريزو تاعك سواء 7 ولا 8 ولا 11 12 يا مؤمن موش يبان. وي واش يبان؟ ما يبان والو، يبان غير سي ام دي هذا. واش سي ام دي؟ اي داكور اي سي بون. ودرك وكاوي ايش تبان الشيخ؟ او ماني الشيخ رفيق ماشي ميم راجل تخافش. الوغ دونك راهي تبان. وي دونك راهي تبان الاخرى سي بون. داكور ماشي بروبليم. الوغ نجيو لهنا ايديت فيرتوال نتورك اديتور. لهنا نديرو شونجي سيتينغ. فوالا تعاود تجينا الفيناتر هذه عندك في ام نت 0 سي بار ديفو سي ان بريدج، ولا انا تقدر تخير واش من كارت ريزو راح يدير لها البريدج. بوغ مو انا عندي لو كارت ريزو سون فيل اللي هي كوالكوم، نقدر ندير له كارت ريزو فيلار تاع جي 45. دونك سي صا لهنا في ام نت 1 اللي هي نات. pour ajouter un réseau virtuel نديرو juste ajoute add a virtual network. ايوا شغل اوتوماتيكمون il va créer une carte ici تاعك ولا un réseau virtuel في الريزو تاعك. alors لهنا تقدر تموديفي كما حبيت. par exemple لهنا تزيد له تعطيلو ان ريزو 10 ولا 12 ولا لهنا تخير واش من ريزو راك حاب. نات سي صراحة عندي ديجا ما نقدرش نديرها دي فوا بها بالبريدج اوسي et le host only c'est ça. apply كيدير apply فوالا il va installer host virtual adapter.
c'est ça. Donc, on aura par exemple le panneau de configuration réseau. Modifier les paramètres. نلقاو هنا كريا 1 2 3 4 نلقاو كريا 4 كارت ريزو. هادي سي نات، باقي سي هوست اونلي كارت. وهادو هما اللي راح اترافير هادو اللي راح كيما يقولوا تكري لو ريزو تاعك في الورك ستيشن. كاينه كاستيون اوكي مامون الي بي تاع البيج كيكون ناض شحال يكون كيكون اي بي تاع البريدج. جي با كومبري انيس كومبري كيف الاي بي تاع البريدج كيكون ناض شحال يكون. جي با كومبري باسكو كيفاه بريدج في الناط، باسكو هادو بريدج وحدها والناط وحدها ماشي لي دو كيف كيف. هي وي باسري بار ديفو راح تكون لادريس اي بي تاعو تكون كيما الريزو تاعك 192.1.12 ولا جو نسي با. راح تكون ميم ريزو تاعك مش كيما الناط، راح يكون ريزو واحد خلاف. راح تكون ميم ريزو راكم كونيكتي فيه انت مع الموديم تاعك مع الروتر تاعك. سي كلار انيس؟ هاكا بون نرجعو لهنا. يا سي نعطي قلنا قبيل سوري قلنا قبيل ان سناب شوت. دوكا لهنا نسيو نديرو نسابن السناب شوت على هذه. دونك باش تكري سناب شوت سي فاسيل ماشي عفسه كبيره، لا سي جوست نجيو لهنا فوالا ديجا انا ديجا دازين في سناب شوت. الوغ تيك سناب شوت، الوغ سميها باغ اكزومبل فيرسيون 1. هذه هي لا فيرسيون الاولى تاعي اللي موديفيت فيها البيسي تاعي كونفيغوريت وخلصت. الوغ لهنا نسيو نديرو كاش. الوغ اون فا كري فيشي تي تيست كشغل هادي كشغل راهي كونفيغوراسيون تيست. الوغ je sais pas que fait CSI et une boutique et c'est bon. دونك انا لهنا باغ اكزومبل هذه درتها غلطه ولا جو نسي با، ما نقدرش نعاود نرجع اون اريا، شو ما نقدرش نفاسيها ولا سي بون راحت لي الخدمه تاعي كاع ابار ثبت هذه الفيشي تاع التست. الوغ واش ندير سي جوست نجي لهنا لي سناب شوت ريفونير ولا نديرو لهنا ماناج داك لي سناب شوت اللي درتها من قبل. انا باسكو من قبل درت في التست من قبل درت هادو. الوغ حنا كريينا هذيك باش تعاود ترجع اون اريير سي سامبل دير go to. Do you want to restore? Yes. فوالا هو اللي فيه لو تو يعاود فوالا restoring virtual machine state. Une question. Oui. C'est bon. Voilà, c'est ça. Le fichier اللي كريناه راح الله يرحمه. إلا حبيت c'est ça. سي بون ميم هذيك ليطا اللي كنا فيها قبيل راحت خلاص. دوك انا في ايطا وحده خلات خلاص ابري فيرسيون 1 ما نقدر نزيد نعاود موديفي من فيرسيون 1 وندير الكونفيغوراسيون ما نديرش اللي درتها من قبل ونعاود ندير سناب شوت اي انسي دو سويت. سي كلار لي سناب شوت. داكور دوكا نشوفو واحد نشوفو اللي كاين فيها نرجعو كنشوفو. دونك نشوفو لي بلون راه يبان لو بلون هذا
دونك نشوفوا اوبيراسيون واحده اخرى اللي نعيطوا لها لو كلون. لو كلون سي الاستنساخ، تسمى كما الاسم راه يقول نحكموا نديروا استنساخ تاع كوبي تاع لا ماشين تاعنا، تاع باغ اكزومبل لو ويندوز ولا اللي درنا درك. لو كلون فيه دو تيب، كي فيه لو كلون لينكد كلون et كاين لو فول كلون. واش هي لا ديفيرونس بين هادو لي دو؟ لو فول كلون سي اون كوبي كومبليتمون ديفيرون، ماشي ديفيرون، سي كوبي على الماشين بارون تاعنا، باسكو باه دير ان كلون لازم تكون عندك الماشين بارون. كيما حنا لهنا في لو تاعنا راح نديرو لو ويندوز 8، قادر ثاني تكون لو بارو هذا يكونش ان سيستم، قادر يكون سناب شوت، تسمى دير ان كلون على ان سناب شوت شغل باه ما يصرالناش ان بروبليم، ديرو ان كلون على ان سناب شوت، فهمت؟ الوغ لو فول كلون سي اون كوبي كيما نقولو كومبليتمون ماهيش لي ني با لي لو بارون تاعنا، كوبي حطها شغل دير ان كوبي فيغ اون ماشين اخرى، ماشين كومبليتمون ديفون على الماشين الاولى تاعنا البارون. لو لينكد كلون est un clone lié au parent. Le parent تاعنا في لو كا تاعنا سي لو ويندوز 8. واش معناتها لي؟ راح يبارطاجي معاه يشارك معاه في دي ديسك دوك تاع السيستم، باغ اكزومبل لي ديسك دي سيستم، راح هو يولي يقراهم من البارون. ما عندوش هو سيستم لهنا، ما عندوش، تما لازم اشاك فوا نحتاج هذه لا ماشين لازم تكون لو بارون تاني كاينه، تما الا كش ما صرا لهذه وراحت لي ديسك تاعها راح، الور لو لينكد كلون ما يروح هو تاني، تما ما يبقاش باسكو عنده ديسك دو سيستم راهو لهنا، ماهوش عنده لهنا، تما راهو لينكد كلون. مي الا باغ اكزومبل درنا اون موديفيكاسيون هنا في لينكد كلون، وهذا سي فاسيل امبليمونتي، ماشي كيما هذا راح يدينا شي وقت. هذا دوك نشوفو كيفاه، هذا راح ليه ما يطولش بزاف باه يتكريا، مي في البيرفورمانس سي بالك هذا خير، البيرفورمانس سي هذا خير، ماشي باسكو هذا راه وحدو ما عنده ان ديسك وحدو. الور لو لينكد كلون دونك اون بو نديرو بليزيور لينكد كلون sur un seul parent. Par exemple هذه ويندوز 8 نديرو لينكد كلون ويندوز لينكد كلون، نديرو كلون 1 يتشارك في الديسك مع هذا تاع السيستم، ان كلون يدير هنا، ان تروازيام كلون، تسمى ماشي بروبليم كبير. مي راح تجي شويه لا شارج تاع الريد، باسكو لو ديسك دو سيستم اللي راح يتبارطاجي هنا راح يكون الريد اونلي، تسمى يقدر يقراه برك، يقدرش يموديفيه، باسكو الا موديفاه راح يتموديفا لهنا تاعنا. مي دوك هادي راح يكون عنده ان ديسك كما يقولوا ورك ديسك تاع خدمه تاعو وحده، تما الا كيما باغ اكزومبل كريا ان فيشي ولا جو سي با ولا كريا ان دوسي لهنا، ما راحش يلقاه في البارون، و اوسي في البارون الا ما خربش في الدوسي تاع السيستم وراح كريا ان دوسي في الديسكتوب ولا في السي ولا، ما راحش راه يلقاه اللي كتكون، تما راهم كما يقولوا ايزولي على بعضهم، ماشي كما نقولوا لينكد كلون معناتها هذا راهو توجور يشوف عند هذا واش كاين، سي ايزولي ان بو. سي كلير لو كلون؟ داكور. دونك نرجعوا الورك ستيشن. الوغ نرجعوا للورك ستيشن بوغ باش نديرو هذه كامل. باش نديرو كلون الفو
تو ديبي ديروا له شات داون باسكو ما يقدرش دير ان كلون والبيسي تاعك عادي لو بارون شاعل. لازم دير كاينه حاجه ثانيه لوغ لو كلون في راح يدير هذه كوبي. سما الا كرييتي فيشي هنا وخليته هنا راح اوتوماتيكمون تلقاه في الكلون سوا لي ولا فول كلون ما با بو امبورط. دونك نروحو لماناج بوغ كريي ان كلون. نروحو ماناج الوغ كلون سي سا فوالا. لهنا اسكو الا راك حاب فيرتوال ماشين ou bien une existing snapshot. Pour nous ما عندناش حاجة اسمها ما كاينش ديفيرونس كبير باسكو سي سا سويفون. إلا هنا يقول لك واش من كلون اللي راك حابس كرييت لينكد كلون ou bien كرييت فول كلون. nous avons connexion راحت ولا c'est ça. On a créé le linked clone. Voilà un clone les Windows 8. Voilà. راهو كرينا un linked clone. كيما يقولوا ليه كرينا linked clone ماشي كيما كوبي تاع. مام درك إلا نجيو نشوفو setting le linked clone 7 ميجا. على واش باسكو ديجا راهو دو سيستم كيما يقولوا الديسك سيستم راهو عند ويندوز 8 هذه الاولى ماشي هذه. واش لا راهو هنا لعبه نلقاو في 7.7 ميجا بيت. تسمى ما عندوش خلاص واش كاين في الديسك تاعو راهو فارغ. الوغ كي نروحو نشوفو لهنا فوالا ثاني 7 سي كوا. دونك ماشي لهنا وي سي هذاك سي لو ديسك تاع الاخر سي با لو. دونك لهنا هي باش تعرف لا ديفيرونس سي كو تشوف لهنا. الوغ بوغ موا راني حاطهم لي فيان تاعي فوالا راهم هنا. راهي تبان هادي فايل سيستم راهم يبانو. سي كوا لا ديفيرونس انتر لينكد كلون et un snapshot. بون هي ما كانش شغل هي ديفيرون. هذيك كاين كلون وهذيك كاين سناب شوت. هذيك ماهيش درك باغ اكزومبل ان كلون تقدر دير له ان كوبي مي ان سناب شوت ماشي متقدرش دير له ان كوبي. فوالا سي سا سي اون ايطا سي اون ايطا ماشي كيما يقول هذه عندها ان فيشي في ام دي كا. سناب شوت ما عندوش ان فيشي في ام دي كا عنده ان فيشي في ام كا ولا نسيت هذا الفيشي تاعو. هذا سي ان كلون سي ان في ام عندها ان فيشي في ام دي كا. سي بون لافير. فوالا ايمن ولي ريبوندون داكور سي بون. ايمن دونك نعاودو نشوفو لي فيشي تاعنا. عندنا نلقاو هذه اللي كرينا الاولى. الوغ كي نشوفو نلقاو سي عندها 14 جيجا باسكو عندها فيشي دو سيستيم تو. ولا هنا فوالا 2 جيجا باسكو لي فيشي دو سيستيم راهم هنا. كي ندخلو لهنا نلقاو الوغ فوالا هادو هما لي فيشي في ام دي كا تاع ويندوز 8 تاعنا. الوغ ما نبانليش انا جو نسي با وين راه يكون فيشي دو ويندوز مي راه واحد من هادو هو اللي فيشي دو ويندوز تاعنا. تسمى هو راح ياكسيدي لواحد من هادو اوريد اونلي. تسمى دوك اشاك فوا لي كلون لي تاعنا يجي يطلع يجي لهنا الكاش فيشي من هادو يطلعوا لي في السيستم يطلعوا ويكمل خدمته
كيما يبغي. الوغ فوالا سي سا. لهنا نسيو نكريو باغ اكزومبل ان تيست. نشعلو لا ماشين هادي. نطول شويه معليش صبروا شويه برك عندي ما نطلع. الوغ فوالا نلقاو فوالا هاي لا ديفيرونس. تما ميم لهنا تموديفي لا كارت ريزو، تموديفي دير كونفيغوراسيون، ما عندهاش علاقه مع لي بارون، سي راهم ايزولي على بعضها. الوغ دوك نسيو. الوغ هادي نحيوها اوف. هادي فوالا. هنا نسيو نديرو شات داون ان كلون كومبلي. edit vm manage clone. Voilà the current state. Ok, full clone. Et voilà, full clone. Full. فوالا اللي هنا نشوفوه دوك يدي شويه وقت باسكو راح يدير كوبي على لا ماشين تاعنا. يدير كوبي تما راح تدينا شويه وقت وراح تخرج لنا في ام كيما نقولوا كومبليتمون مي ديفيرون على هذه. ميم كي نروحو نشوفو لي فيشي تاعها نلقاوها كيما هذه اللي شفناها قبل 14 جيجا، يعني ماشي 1 جيجا ولا 2 جيجا. الوغ راح تدينا شويه وقت دونك سي صا. دونك راه يبدا 11:30. الوغ ساعه ونص. دونك وصلنا لختام الحصه ان شاء الله. اسكو كاين دي كيسيون افون دو تيرميني على درنا اليوم؟ شما كاين دي كيسيون على لي كلون، على نديرو ان اكزومبل تاني بيرفيزور دو تيب 1. شوفو ان اكزومبل دو تيب 1. فوالا دوك نشوفو دو تيب 1. فوالا طفينا كاع. بون راه هنا شغل بور موا شغل درت ان اكزان سيرفر باسكو هو بلي فوالا راني مدلو 4 جيجا. 4 جيجا سيفي باه يمشي ودير ان تيست. فوالا نلونسيوه. فوالا هادي لو سيرفر تاع لونتربريز سيتريكس اللي حكينا عليها قبيله لهنا. فوالا سيتريكس حكينا عليها قبيل. فوالا سي اسمو زين سيرفر. فوالا يدي شويه وقت باسكو تسير تدي بور لي سيرفر. دونك بور موا اصلا نشوفو راني حاطو واش نتورك. فوالا راني مدايرو بريدج. دونك سي يدي ان ادريس اي بي من الريزو تاعي سي 192.168.1. نستناو شويه يطلع.
الانستالاسيون تاع هذه شويه فيها خدمه ويدي شويه وقت، دونك على بها ندير وحده واجده. فوالا هذا سي ان هيبرفيزور دو سيتريكس 8.1 دو تيب 1. دونك انت واش تقدر دير، تجيب فلاش ديسك تحط ليزو تاعك فيشي ايزو، تنستالي في السيرفر تاعك كيما الويندوز ايتو، ومن بعد كي تاكتيفي ليكرون طلع لك هذه الانترفاس هذه اللي فيها شغل موان فونكسيوناليتي تاع. الوغ بهذه شويه ديفيسيل باش تكري دي ماشين فيرتوال اي تو لا كونفيغوراسيون. دونك لازمنا ان كونسول دو ماناجمنت. هادو لو كونسول دو ماناجمنت دو سيتريكس يعيطولو Xen Center. il faut installer le sur le machine de management. Donc انا الماشين de management هي البي سي هذا اللي راني نخدم به. donc voilà voici Xen Center. alors Xen Center. voilà. après l'installation تاع l'hyperviseur c'est facile شويه ماشي صعيبه. juste تعطيلو non le mot de passe l'adresse c'est simple ماشي حاجه كبيره. alors voilà c'est ça le console de management تاعنا. donc هنا حابين نجوتيو ان سيرفر اللي هو الفيزور اللي هو ادرس اي بي تاعو قداه سي 192.168.1.9. هذا اللي هو فوالا. ولا نديرو المود باس دو روت السيرفر تاعنا ونستناو هذاك يكونيكتي لهذا ليبرفيزور اللي راهو دون اون ماشين فيرتوال وفي الريزو دو بريس ما راه معايا في الريزو. الو نستناو شويه هذاك يكونيكتي ما بيز من الاله. والله طول كاع ما شكيتش راه يلقاه ما شكيتش باسكو كي طول هكا سي كاين بروبليم. ايه فوالا إيه لازم نطفي لونتي فيروس باسكو هو اللي قاعد يخليش يكونيكتي مع لو ريزو. باسكو الفاير وول دو لونتي فيروس اي اوكي ارجيتي. الوغ نعاودو اي ميم ايطاب. سي كاين بروبليم هادي تاع ميمشيش كونيكتي ليه جو سي با. بالك بروبليم في le problème في المود باس. j'ai oublié le mot de passe. Eh oui, c'est juste. alors il y a un problème في الفايروول. on va vérifier le firewall تاعنا. et voilà هذا هو البروبليم. activer et désactiver le firewall. désactiver ok c'est bon normalement درك après ok
هيا جو سي با انا ما فهمتش على البارح وين كونيكتيسيون نورمال نخرجو اي فوالا 8 جو سي با انا غندير 9 مشكل فوالا سي سا هاجا وين فيه فوالا فوالا هذا سي ان هيبرفيزور دو تيب 1 راح يكون كيماك هاي فوالا راني مدلو 2 سي بي 4 جيجا درام 1.5 سي لا ماشين فيرتوال تاع لو ماناجمنت هادي اللوكال ستورج تاعنا شوفوا لو ستوكاج واش كاين فيه واش ما كانش جينيرال اوبجيكت سي سا فوالا لو سيرفر اب تايم هادو لي زانفورماسيون على اللوكال تاعنا لايسنس سي باسكو مانيش ماكتيفيه دونك il faut une activation pour créer une machine virtuelle c'est ça c'est simple كيما le VMware بعد تكري لهنا تشوازي واش من operating system تحتاجو par exemple Red Hat Linux le name لهنا soit دير un DVD soit ديرو boot from network شغل تخير ان ايزو جايه في لو ريزو تاعك في لو ريزو سوا دير انستال فروم دي في دي ولا باسكو هذه تحتاج شويه خدمه لهنا بوغ دونك كملوا هوم سيرفر لا رام هذه سي لا رام قدا تمدلو لهنا سي le CPU et le stockage et la RAM تاعنا هنا le stockage بدا نمدلو باسكو السايز راهم مدلو بار ديفو 10 جيجا اللي هذا هو المينيموم تاعو لو ريزو كما هذا راح يربطو ديريكتومون مع لو نيتورك زيرو باسكو هذا واش عندي انا دونك فوالا فينيش كرييت ناو غادي كرييها نوتيفيكيشن ايفنت فوالا هاي لا ماشين تاعنا راهي قاعده تكريا راهي هنا ايه او لا لا سي ان بروبليم هنا تاع لا رام سي بروبليم دونك معليش من بعد توت فاصون بعد هاي فوالا تجيك لهنا الا تحب تشعلها تجيك لهنا لو كونسول باسكو دوك كي تاكتيفي تشعلها ستارت يجيك لو كونسول هنا باسكو انا ما عنديش الرام باسكو ما عطيتش بزاف عطيتو 4 جيجا برك باسكو الا حبيت تشعلو دير له ران ويجيك لو كونسول دو جيستيون هنا تاع لينكس يجيك لهنا من فناتر لهنا تقدر تاكسيدي لها السيرفر تاعك لي ريزو راني نشوفو حطو لهنا فيه ريزو فيه ستوكاج عاوينا الاخر تاعو لو ميموري دونك سي سا سي كيما نقولو اكزومبل تاع ان سيرفر دو تيب 1 فوالا وصلنا لافان تاع لا سيونس ان شاء الله جيسبر تكون عجبتكم اسكو il y a des questions le ping je قلت لي انس جرب البينغ pour ta قبيل سي بون سي باسكو كان عندي بروبليم في الفايرول سي بون l'équipe il y a pas de questions alors
وصلنا لا فان تاعنا. الوغ جيسبر تكون عجبتكم لا سيونس هادي. ان شاء الله ندير لكم اون اوتر وحده في ان هيبرفيزور دو تيب 1 باسكو نديرو في ام ار 6 اي بي باذن الله ان شاء الله. اي دونك فوالا وي سي سا يعني بور موا راني حاب نديرو. دونك سي سا. الوغ ميرسي بور فوتر اتونسيون. اي صحة فطوركم اي صحة سحوركم ان شاء الله.